خوتي السلام عليكم، صحة فطوركم. اوكي لاباس ارجع فين البنو كم يحسن؟ انا نبل ولا نبل لا خوتي مرحبا بكم. الخوت ديالنا العزاز، متابعين ديالنا، كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ بخير بالصحة فطوركم؟ وسمحونا اخوتي بزاف شاهيناكم في هاد الجلسة. هذا اول فطور غنشاركو معاكم، عمري شاركت معاكم شي فطور. المهم اخوتي مسامحة. واش كنت وحشنا؟ واش كنت وحشني شي اخوتي؟ المهم اخوتي مريحين اليوم، انا والعشرين، انا والدراري الحسن ويوسف. ديديكاج ليكم من هنا من عندي. جرتونا في الدار د الحسن هنايا في سد اسمير، اللي كيعرف المنطقة كيعرفها، واللي ما كيعرفهاش مرحبا بيه نعرفوها له. ومرحبا بكم اخوتي، وما تنساوش داك جيم، ما تبخلوش علينا بداك جيم اخوتي ديالي، وخليكم مع الفيديو وتفرجوا حتى الاخر. كنفطروا حنا والناموس، الناموس تا هو كان صايم، تا هو كيفطر معنا. هيدا ما نبقاوش هنايا، فهمتي؟ هيدا ما نتفاهموش مع الناموس. المهم خليكم مع الفيديو اخوتي ديالي، وانا نعمل لكم شي موسيقى مزيونه اللي غتجي مع الفيديو. وبيس ليكم اخوتي، ما تنساوش داك الجيم، وتهلاو فراسكم اخوتي، بصحة فطوركم. وين يا خوتي ديالي؟ يلا الى المدة الضحك. انا هضرت معاكم وقلت لكم الناموس ما يخليناش نفطروا على خاطرنا، حيت حتى هو كان صايم. وهنايا صبرنا حتى عيينا، دخلنا بحالنا. ايوا خوتي ديالي. هادشي اللي طلع. خليكم مع الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش الجيم، وسمحوا لنا اللي شاهينا في هاد الجلسة. غندخلوا ندخل وندخلوا كاميرا معنا، وكملوا معنا الفيديو حتى الاخر اخوتي. بيس ليكم. انا خرجت من مورا الكراسة.
يلا خوتي ديالي تهلاو فراسكم. وهنا خوتي ديالي نقصتكم موسيقى شنو تما موسيقى ودخلنا معنا وجلسنا دخلناكم معنا ما خليكمش برا كتفرجوا في الطبيعه. وهنا الحسين كيعطيكم في القلب وبيبا خوتي من القلب تهلاو فراسكم. ما تنساوش داك جيم وسمحوا لنا اذا شاهيناكم ولا شي حاجه. تفرجوا فيديو حتى الاخر اخوتي.